محمود جه اهو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ازيك يا رجاي؟ ازيك يا زين؟ ان شاء الله تسلم. ايه؟ مفيش واكل النهارده ولا ايه؟ انا جعان. بس كده؟ من عينيا. تسلم لي عينيك يا محمود. انت فاكره هتطلع متى انت وعلي؟ بمشيئة الله بعد اسبوع اكون جهزت حالي ونسافر انا وعلي. سفر تاني يا محمود؟ تاني؟ انا اتخنقت يا ناس من الترحال. تعبت خوف ووساوس، تعبت. فيه يا زين؟ اسكتي. اسكت عشان خايفه على جوزي؟ ما تقلقيش، انا وعلي واخدين حذرنا كويس. تزعليش يا رجاي. انت عارفه زينب وعارفه غلاوتك عندها. ربنا وحده اللي يعلم معزتها في قلبي قد ايه. انت زعلتي مني يا اختي؟ ما جراش حاجه يا زينب، انا مقدره خوفك عليه. انا كمان خايفه على اخوي. ايه يا زينب؟ هتفضلي قاعده كتير في الوكل؟ انا جعان. حالا يا محمود. تزعليش يا رجاي، تزعليش يا خيتي. انت عارفه زينب مخربطه، بس اعمل ايه؟ بحبها وجعان. اضحكي. Messieurs, dames, bonjour. Bonjour, Bouchard. Monsieur le préfet. Mon ami Conté. Mon ami Bouchard. Si vous n'avez pas insisté pour que j'aille à Rosette, j'aurais jamais eu cet accueil si chaleureux. Non, c'est grâce à cette pierre noire que vous avez rapportée de Rosette. Mais je vous en prie, parlez-nous un peu de cette pierre magnifique. En fait, quand on s'est attaqué des fondations d'un des forts anciens égyptiens, on a trouvé cette grande pierre. Mais quelle dimension a-t-elle exactement? Elle fait 1 mètre de long, 73 cm de large, avec des gravures de 3 écritures différentes. Mais dites-moi, mon cher Bouchard, comment avez-vous compris l'importance de cette pierre? Quand je me suis mis devant, j'ai senti qu'elle dégage quelque chose d'extraordinaire. Messieurs, dames, nous avons la chance de voir ensemble la pierre de Rosette. السلام عليكم. جد الحداد اهو. سليم، ازيك يا حبيبي؟ ازيك يا جدي؟ وحشتني. وانت كمان. ازيك يا نورة؟ ازيك يا جدي، عامل ايه؟ الحمد لله يا حبيبتي. ايه انتوا رايحين على فين؟ رايحين الفرن نقص على الشباك عشان رحمة امي. تعيش تفتكر يا ابني. بقول لك ايه يا سليم، ما تبقى تاخد اختك كده وتروحوا مره تزور ابوه. انا مش هروح عند ابويا عشان هو اللي قتل امي. ما تاخذهاش يا حاج، دي طفله برضه ما تزعلش منها. كله من منصور. انا عارف كله من منصور. ما تظلموش يا حاج، ده ما بيجيبش سيرته ابدا. طب يلا عشان تلحقوا وقتكم انتوا. خلي بالك منه. حاضر. خلي بالك منه. مين على الباب؟ افتحي يا خالة. السلام عليكم يا خالة. وعليكم السلام يا ابني. نعم. أنا خدام سيدي دينون الفرنساوي. ما سيدك إلا ربك. بونجور مدام. عايز الراجل ده يا انت اسمك ايه؟ حسني. عايز الراجل ده حسني. بيسأل عن ست رجية. تلقى الراجل هنا صورة ابوها. عايز ايه من رؤية؟ بيقول انه جايب لها شيء يخصها وعايز يدولها قبل ما يرحل. جايب لها ايه؟ كاسكو في زفان.
quelque chose de très important et je veux bien lui parler. جايب لها شيء يخصها وعايز يكلمها كلمتين. هي عند اخوها. استنى هطلع معاكم. اتندي. D'accord. Si. انت منين يا ضناي؟ لغوتك صعيدي. اهلي في المنيا. ها؟ ويا حبيبي اللي بعدك عن اهلك وشغلك مع الفرنسويه؟ المغازاه يا خالة، عسكر مراد بيه خدوني من اهلي. انت كنت في جيش مراد بيه؟ ايوه، في حاجه يا خالة؟ كان معاك عيال كده في سنك؟ كتير. تفتكرش واحد فيهم كان اسمه محمود وله اخ اسمه ابراهيم كانوا من بني سويف؟ ايوه، هما من الفشن يا خالة. صح. تعرفهم؟ اعرفهم، هما من بيت المكاري. صح يا حبيبي. الف حمد وشكر لك يا رب. سبحان مسبب الاسباب. يمكن بعتك مخصوص عشان خاطر امهم الغلبانه. الحمد لله. Qu'est-ce qu'il y a? يلا يلا يا حسني يلا. Nous partirons avant l'aube. Avez-vous préparé vos bagages? Pas encore, mon général. Et Denon, est-il prêt à partir? Il est sorti ce matin pour une mission un peu spéciale. Que voulez-vous dire? Il est amoureux d'une femme du Sud, il est allé lui dire au revoir. Est-ce la dame dont nous a parlé Nafissa? Ouais. Mon général, le messager de Mustapha Pacha est là pour porter votre lettre à Istanbul. Qui lui renvoie mes salutations. Pas besoin de mon général. J'imagine que vous souhaitez connaître le contenu de cette lettre? Bien sûr. Je suggère simplement à Istanbul de reprendre l'Égypte sans user ni de force ni de violence. Est-il question de faire la paix avec eux, mon commandant? Nous reprendrons cette discussion en route. Allez préparer vos bagages et surtout ne dites rien à vos scientifiques quant à notre destination. قول لي يا ضناي، آخر مرة شفتهم ماتوا؟ من زمان. كانوا بخير؟ بخير يا خالة، بخير. قاعدين سوا؟ ايوه. لما سبتهم كانوا في أنهي جهة؟ لما طلعت على المنيا انا وابراهيم. يعني إبراهيم كان معاك في المنيا وأنت اتأثرت هناك، هو راح فين؟ Tu connais ces enfants? ويجي اللي كنا لاندو أقطتيه. أنت بتقول له إيه؟ اهدي يا رقية بس خلينا نفهم. نبوس ايدك يا حبيبي طمنها. جلودي. ابراهيم وهو بيهرب من الفرنسويه قتلوه! قتلوه! ليه؟ ناناي! بس يا بنت. بس يا بنت. يلا يا حبيبي. بسم الله عليك يا أمر الله. يا ضناي. أمر الله. يلا يا اسمع عادي يلا. كيف تتصور مكانهم؟ يلا يلا مع السلامة. اهدي يا ريا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقول لك ايه يا علي؟ ايوه يابا. ما تاخد محمود وتطلعوا تطلوا على اخوه. حاولوا تخرجوه معاكم شويه. يشم شويه هوا يفك عن نفسه، ده بقاله جمعه ما شافش الشارع. ده احنا غلوبنا معاه. معلش. طول بالك عليه. هو مش اخوك ولا ايه؟ يابا الكلام ده يسمعك كده يقول عليا ندل وخسيس. لا يا ابني حبيبي،
مش خسيس ولا حاجه، اصل انت مش واخد على الحزن، معلش طول بالك عليه، اهتم بيه شويه. حاضر يابا حاضر. قابلت ولاده وقلت لهم يجوا يطلوا على ابوه. بنته قالت لي لا، ابويا هو اللي قتل امي. منه لله منه لله منصور. لا يابا، ما تظنش السوق في الحاج منصور. الحاج منصور بيحب الناس ومتنور ولا يمكن يأذي ولاد اخويا. انا مش عارف ليه دايما انت وامك بتحموا له. علي يابا. ايه فيها زينب؟ رؤية اتجنت وسابها الخرس بعد ما عرفت ان ابنها قتلوه الفرنساوية. ايه؟ زي ما بقول لك كده، روح بسرعة دور على محمود. تعالي تعالي معايا يا بنتي قدامي، تعالي. خلي بالك يا محمد. Dites-moi, citoyen Monge, voir votre impatience à partir, pensez-vous que nous tiendrons notre prochaine réunion à Luxor et que nous copierons les caractères de la pierre de Rosette? Vous en doutez, Comté? Oui, nous nous réunirons à Dendara. Comment allons-nous tenir une réunion dans le sud de l'Égypte, alors que vous vous dirigez vers Damiette, au nord? Eh bien, pour vous dire la vérité, je ne sais pas où nous allons, mais ce que je peux vous dire, c'est que nous nous dirigeons vers la mer. Vous avez toujours été honnête, citoyen Monge. Mais vos propos suscitent de nombreuses interrogations quant aux véritables intentions de ce voyage. Eh bien, Comté, si nous rentrons en France, je peux vous assurer que je ne savais rien avant cet après-midi. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صدق الله العظيم. طمنينا يا زينب، كيفها دلوقتي؟ الحمد لله يا محمود، نامت. طيب أنا هروح أحضر لكم لقمة تاكلوها. لا لا خليك يا زينب، مفيش داعي، ملناش نفس. روح بس خليكي جنبها، يعني يمكن تصحى وتعوز حاجة. صحة عنها يا رب. ربنا يجيب العواقب سليمة إن شاء الله.
وابقى اطل عليها بكره ان شاء الله. Savez-vous pourquoi on sort à cette heure-ci pour accueillir le général Kléber? Mais où? Chez le commandant en chef, mon cher ami. Ne t'inquiète pas. En peu de temps, on peut savoir tout. عايزة بونابرت. Viens ici. Demande-lui ce qu'il veut et pourquoi il est ici à cette heure-ci tôt. عايزة ايه وبتعملي ايه هنا الساعة دي؟ عايزة بونابرت. قصدها في خدمة. البابوال الجنرال. Dis-lui qu'il n'est pas là. الجنرال مش موجود. هيغيب كتير؟ هيغيب شهرين. Le général Kléber, le bienvenu. Mon général, le bienvenu. لا إله إلا الله والحمد لله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأصبح الملك لله وتوكلت على الله الحي القيوم الذي لا يموت لا إله إلا الله لا إله إلا الله. صباح الخير يا حاج. صباح النور يا أم أمين. طلع على فين بدري كده في الساعات؟ طالع لورد. طب استنى شويه لما اعمل لك لقمه تغير بيها ريقك. الحمد لله غيرت ريقي من الصبح وصليت، بس المهم انك انت بس دلوقتي تحضري الفطور للعيال وتدي الواد ليه من المصروف بتاعه رايح الكتاب وتقعدي معاه ورا شويه لحد ما لوسي تجيلها تقعد معاها تسليها شويه. حاضر يا حاج. بقول لك ايه يا ام امين، ما تقوليش للعيال انا كنت طالع على ماما، قولي لهم بدكم طالع يفتح المحل بس. ما تفتح محلك وتشوف مصالحك وما تاخذنيش يعني عشان تقدر تكفي على العيال ومصاريفها. كنت بفكر في كده برضه. صباح الخير يا ام امين. يسعد صباحك.
Napoléon est un menteur. Nous avons un manque de 12 millions de francs. La moitié de nos soldats sont morts. Il va jusqu'à me demander de rester de gouverner l'Égypte. Permettez-moi de vous dire, général Kléber, que cette lettre parle du départ de l'Égypte. C'est ce que vous cherchez à obtenir. Et la proposition de Bonaparte pour la paix avec les Turcs était si on n'a pas reçu d'aide de la France. De plus, 1500 soldats sont morts à cause de la peste. Je vais écrire une lettre au gouvernement leur expliquant la situation. Je ne peux pas accepter un tel scandale. Je comprends bien votre situation. Ma mission désormais est de protéger notre armée. Si les Turcs proposent des conditions raisonnables qui ne mettent pas en danger la vie de nos hommes, je les accepterai. Mon général, vous savez bien, la moitié de nos soldats préfèrent rester ici en Égypte. Alors ceux-là sont de doux rêveurs. Ils ne réalisent pas où ils sont. تعالى يا عفيفي. انا هفتح المحل ان شاء الله، بعدي عليا انت والرجاله. يلا سلام عليكم. سلام ورحمه الله وبركاته يا حاج. ام محمود، ام محمود، ام محمود رد عليا. ما تردش عليا ليه؟ تردش عليا ليه؟ وايه اللي مخرجها السعاده؟ دي حاجه غريبه قوي. يلا ربنا يهدي. ايه؟ ما لقيتوهاش؟ ما لقيناهاش يابا، ما عندناش غير اخر امل، نستنى امي يمكن تجيب لنا خبر كويس من عند الست نفيسه. سالته عند منصور؟ سالنا. ايه الاخبار يا خالد؟ ما شفتهاش. يبقى ما قدامناش غير ندور عليها في الحواري والعطوف. يا حبيبي يمكن خرجت تفك عن نفسها في اي جهه وراجعه. جهه ايه بس يا خاله اللي هتطلعها في الفجريه ومن غير ما تقول سيبنا في الحيره والكرب ده؟ ما تلومهاش يا محمود، اختك من ساعه ما سمعت الخبر الشوم ده وهي قلبي راحت في دنيا غير الدنيا ما يعلم بيها الا ربنا. على فكره انا سمعت الست نفيسه بتقول ان بونابرت غار. غار على فين؟ غار على بلده. يعني خلاص هيسيب بره مصر؟ مش باين لهم يابا، بيقولوا ان البونابرت اول ما مشي من هنا اللي هيحل مكانه دخل من هنا. يحل يمسك مكانه؟ شكلهم كده مثبتين في المحروسه بايديهم واسنانهم. الله يحرقهم ويخلصنا منهم يا اخي. فكرك نطلع منادي يا علي؟ منادي ايه بس يا محمود؟ هي عيله صغيره وهندور عليها. انا قلقان، هي قالت لو جرى حاجه لاولادي هخرج في طريق ما منوش اخر. يا رب استر. طيب انا هطلع على المحل، لو عرفتوا اي اخباره بلغوني. ربنا يطمنك عليها يا محمود. ربنا يخليك يا حاج. انا هطلع للسيد مكرم اقول له انها غايب عن الشغل. هاجي معاك يا محمود، تعال. يا طبيب طبيب جرح ضناي، خد لك شاش. قال الطبيب جروح ضناك ما عرفهاش. يا ناس قولت كيداني. موت ابراهيم سكينة في قلبي حشاني. نفسي تجيت صاحبه يفرفط لي جروح. الروح بتجري وانا وراها فين ما تروح. خبر الندامة في ودينا، ابكوا على من كان دان علينا.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على السلامة يا حاج منصور. الله يسلمك يا أهلا وسهلا يا أهلا وسهلا يا ذو النور يا ذو النور. الله يزيدك. اتفضل استريح يا حاج. الله يريحك. طلباتك إيه يا حاج؟ جهز لي من كل صنف شوالين، قمح ودقيق وذره وحلبه، والواد مونجا هيعدي بالركوبه ياخدهم على البيت على طول. تعوز الغالي هجهزهم لك بنفسي واطلعهم لك من الوكالة ووصلهم لك لحد باب البيت، بس ما تاخذنيش يا حاج، الغلة دي كلها البيت عندك. بخزنهم للعيال، محدش عارف اللي ياما مخبيه لنا ايه، وانا مش عايز العيال تتحوج لجنس مخلوق في الدنيا دي. تعيش وتجيب لهم يا حاج، بس تقصد ايه بالايام اللي جايه؟ على الكلام اللي داير عن الصلح بين الفرنسويه ودخول الترك. يعني انت تفتكر ان هم هيخشوا علينا وطولهم فاضيه؟ هو في حد بيدخل المحروسه وهو شبعان؟ صدقت يا حاج، بس يصلحوا ويغروا الفرنسويه وبعد كده يحلها ألف حلال. ربنا يخلصنا من كل كليله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. شغل ايه بس يا ابني؟ المهم دلوقتي نطمن على ست اختك ونشوف هنعمل ايه الساعه دي. مفيش قدامنا غير ان احنا ندور عليها في كل مكان، جوه المحروسه وبراها، ان شاء الله نطلع حتى على الاطراف. وهي بس اللي هيطلعها بره يا علي. وهتطلع بره ازاي؟ دي ما معهاش ركوبه. انا مع الكلام اللي بيقولوا عليه. اسمع يا محمود، عدوا على الاسطبل عندي، خدوا ركوبه سريعه توصلكم للاطراف قبل الليل ما ينزل، يلا بسرعه. كتر خيرك يا سيد مكرم. يلا مع الف سلامه. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. يبقى طمنا يا محمود. ان شاء الله. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يا رب يا رب فك الكرب عن اهل المحروسه. لا حول ولا قوه الا بالله. خيرا يا سيد مكرم. هيجي منين الخير يا سيد جبرتي؟ واهل المحروسه كلها في كرب دائم. وادي العينه. محمود اول ما رجع من يافا وحط رجله على بر المحروسه والمصائب لم تفارق. بعد وفاه ابوه المكار الله يرحمه وغير امه واخواته، اخته الوحيده طفشت بعد ما عرفت ان صغيرها قتلوه الفرنسويه. لعله يا سيد مكرم بعد الحديث عن الصلح مع الترك وخروج نابليون مذعورا في آخر الليل كاللصوص والمجرمين وانقطاع أثره، ربما يعود ذلك على المحروسة وأهلها بالخير والنفع. يا شيخ الجبرتي لا تتعجل، فنحن لا نعلم نوايا الجنرال كليبر، خاصة أنه رفض اليوم مقابلة الشيوخ. وما الأسباب يا شيخ السادات؟ لا أعرف. الراجل ده بيبص لك ليه؟